السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم تالتة ثانوي عاملين ايه؟ معاكم مستر تامر منصور. ان شاء الله النهاردة بنحل كالكولس على الايكويشن اوف تانجنت اند ذا نورمال. حلينا بارت 1 من 1 ل 30. النهاردة ان شاء الله هنكمل from 31 to 56. بيقول لي هنا the curve y equal x power 1 over 5 at 0 0 has vertical tangent. هو لو vertical tangent يبقى السلوب هيطلع 1 over 0 علشان هيبقى parallel to y axis. horizontal tangent المفروض السلوب يطلع 0، هيبقى parallel to x axis. incline tangent يعني الثيتا هنا no tangent، ملوش tangent خالص. بيقول لي هنا the curve الواي ديت equal x power 1 over 5، يعني dy to dx هتبقى 1 over 5 x power negative 4 over 5. واحنا عارفين النيجاتيف ديت لو انا عايز اخليها بوزيتيف تبقى 1 5x باور 4 over 5. لو عملنا substitute هنا السلوب هيطلع 1 over 0، معنى كده ان ليها vertical tangent. 32 بيقول لي the curve x equal to z power 3 minus 5z power 2 minus 4z plus 12 y equal to z power 2 plus z minus 4 has horizontal tangent. horizontal tangent يعني parallel to x axis، يبقى السلوب بتاعي بزيرو، يعني الدي واي تو دي اكس بزيرو. هجيب الدي واي تو دي اكس، يبقى انا هنا هجيب الدي اكس تو دي زد الاول اللي هو 6 زد باور 2 ماينس 10 زد ماينس 4. هجيب الدي زد دي واي تو دي زد equals 4z plus 1. then dy to dz dx equals، الاتنين دول بفرقهم عن بعض وبحط الحشو بينهم. الحشو اللي هو مين؟ الحشو اللي هو الغريب عنهم اللي هو دي زد دي زد دي زد، واعمل substitute هنا دي واي تو دي زد يبقى 4z plus 1. المفروض تايم واعمل reciprocal دوت اقلبه اللي هو هيبقى in denominator z باور 2 6z باور 2 minus 10z plus 4 minus 4. ده المفروض قلنا ان هو equals 0. لو عملت cross يبقى 4z plus 1 equals 0 then 4z equals negative 1، يبقى z بكام؟ negative 1 over 4. تمام over 4. تعالي هنا بيقول لي الكيرف دوت has a vertical tangent. قلنا ان vertical tangent ديت يعني السلوب بتاعي التانجنت بتاعي parallel to y axis، يبقى السلوب بتاعي 1 over 0. هجيب الديريفيتيف الواي، هعمل differentiation with respect to x. derivative الواي dy to dx minus derivative الاي دي من شابتر 2 e باور x y تايم derivative الباور ده product x تايم y. الاكس هي الفيرست والواي هي السكند، يبقى derivative الفيرست 1 تايم السكند plus the first time the derivative of the second plus derivative x1 equal 0. اوكي، يبقى هنا هندخل الدي واي الاي باور اكس ديت جوه، تبقى واي اي باور اكس واي نيجاتيف تايم بوزيتيف نيجاتيف اكس اي باور اكس واي دي واي تو دي اكس بلس 1 ايكوال 0. هاخد من الاتنين دول كده الدي واي تو دي اكس كومن، هاخد دي واي تو دي اكس كومن فاكتور، يبقى هنا 1 مكان الدي واي تو دي اكس ديت هيتبقى 1 ماينس اكس اي باور اكس واي. هودي الباقي كله الاذر سايد يعني واي اي باور اكس واي ماينس 1. يبقى الدي واي تو دي اكس بكام يا باشمهندس؟ تبقى واي اي باور اكس واي ماينس 1 اوفر 1 ماينس اكس اي باور اكس واي. احنا اتفقنا ان الديريفيتيف هنا 1 اوفر 0، معنى كده ان الدينومينيتور دوت بزيرو، يبقى 1 ماينس اكس e باور x y equal 0. انهي بوينت اللي ساتسفاي الايكويشن ديت؟ طبعا 1 و 0. لما الاكس ب1 والواي ب0 هتديني كلها 0. ونشوف نمبر 34. The tangent to the curve x equal e باور x cosine theta y equals at the point is theta pi over 4 makes with the positive direction and an angle كذا. كام؟
يبقى انا هنا لازم اجيب السلوب وهجيب التان بتاعتي، شيفت تان اجيب الانجل، بس هجيب الاول الدي اكس تو دي سيتا. طبعا هنا ديريفيتيف الفيرست ديريفيتيف الاي باي زيها كوزاين سيتا بلس، انا عارف انها بلس بس انا بكتبها ماينس لان انا عارف ان ديريفيتيف الكوزاين دي مين نيجاتيف ساين، تبقى اي باور اكس ساين مين ساين سيتا. احنا ممكن هنا نعوض بالباي اوفر 4، نعوض بالباي اوفر 4 بالسيتا ونجيب الانجل، هنشوف بكام. هجيب الدي واي تو دي اك دي سيتا ايكوالز هنا، تعالى نعوض كده اي باور باي اوفر 4 كوزاين السيتا روت 2 اوفر 2 ماينس اي باور باي اوفر 4 ساين السيتا روت 2 اوفر 2، يعني دي كده هتطلع بكام؟ بزيرو. ماشي. هجيب الدي واي تو دي سيتا اي باور سيتا ساين سيتا بلس، انا عارف ان ديريفيتيف الساين كوزاين على طول، هنعوض فيها هنلاقيها ان هي بروت 2 اي باور باي اوفر 4. ماشي. تعال نجيب الدي واي تو دي اكس اللي هي هتبقى دي واي تو دي سيتا تايم دي سيتا تو دي اكس، يعني هتبقى روت 2 اي باور باي اوفر 4 اوفر مين؟ اوفر 0. معنى كده ان السيتا على طول اوتوماتيك تبقى 90 يعني باي اوفر 2 undefined. 35 جميلة قوي، عايز السلوب اوف تانجنت. طب انا عارف ان السلوب اوف تانجنت دي واي تو دي اكس. بص هنا x equal y باور 100 بلس log 100 باور y. طب دي الأول كده أقدر أكتبها x equals y باور 100 بلس، أنا عارف إن اللوج بتنزل الباور تبقى y log 100 log 100 ولوج 100 طبعا ب 2، يعني تبقى y باور 100 بلس 2y. تعالى بدل ما نجيب الدي واي تو دي اكس هنجيب الدي اكس تو دي واي، تبقى equals 100 y باور 99 بلس 2، هعوض الواي ب1 هتديني كام؟ 101 تديني 102 سوري، يبقى الدي واي تو دي اكس بكام؟ 1 اوفر 102. ونشوف 36 بيقول لي هنا if the tangent to the curve y equal x power 3 minus 3x power 2 makes an obtuse angle with the positive direction. ماشي يا عم، obtuse angle معنى obtuse angle يعني الانجل ديت التان بتاعتها مش هنعمل زي حماده هلال اصفر كموني. obtuse يعني ايه؟ سيتا obtuse، لا هي تان سيتا هتبقى معنى كده ان هي نيجاتيف، يبقى less than 0. طيب تان سيتا less than 0 معنى كده ان السلوب هيبقى less than 0 نيجاتيف. تعال نجيب الدي واي تو دي اكس، تبقى 3x باور 2 minus 6x، المفروض ده يبقى less than 0. دي كوادراتيك يبقى هنا هنقلبها equation وناخد 3x كمان علشان اجيب الروتس بتاعتها less تبقى equal 0 then x equal 0 or x equal 2. بنرسمها على نمبر لاين علشان اشوف هي بوزيتيف امتى ونيجاتيف امتى. هنا الزيرو هنا التو، بنقول سيم، الكلام ده انت اخدته في اولى ثانوي، سيم اوبزيت سيم، او بحفظها لهم سوس سوس نداء الاستغاثة سيم اوبزيت سيم. يبقى هنا سيم واوبزيت لمين؟ للكوفيشنت اوف اكس سكويرد، يبقى هنا بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. يبقى هي نيجاتيف امتى؟ يبقى في الحالة ديت from 0 to 2 open. تمام. 37 بيقول لي if the straight line y plus x minus 1 touch the curve، معنى كده ان ده التانجنت. تعال نجيب له السلوب يا عم، نيجاتيف coefficient of x over the coefficient of y يعني بنيجاتيف 1. بيقول لي الكيرف ده، طب هنا هنجيب الديريفيتيف تبقى 2x minus 3.
طب ما هو ده اللي هو equals negative 1. هودي 3 ال other side يبقى 2x equals 2، يبقى ال x ب1. طب ال x ب1 أجيب ال y منين؟ أجيب ال y منين؟ طب ما هو ده هنا أقدر أجيب ال point of tangency هنا، تبقى y plus 1 minus 1 equal 0، يبقى ال y بكام؟ ب0. تعال نعوض بقى في ال original function. ال y ب0، ال x ب1 minus 3 plus a، يبقى ال a بكام؟ هتطلع لي ب2. تمام. تعال نشوف كده اللي بعدها. بيقول لي هنا the tangent to the curve of the function y equals cubic root x at x equals 0 parallel to mean. طب لو parallel to x axis يبقى السلوب هيبقى بزيرو. لو parallel to y axis يبقى السلوب هيبقى 1 over 0. parallel لللاين دوت يبقى السلوب equals 1. هنا لو parallel ده هيبقى equals negative 1. تمام. انا براجع لك بس على الحته ديت. يعني هنا الواي هتبقى equals x باور 1 over 3. هجيب الديريفيتيف y داش يبقى 1 over 3 x باور نيجاتيف 2 over 3. معناها كده ان هي 1 over 3 x باور كام؟ x باور 2 over 3. لما اعوض الاكس بزيرو هتديني 1 over 0. معنى كده ان الثيتا ب 90، معنى ان هو parallel to y axis. كلام جميل. تعال نشوف 39. if the curve الكيرف دوت x بار 2 minus ax plus a minus 1 touches x axis. هو مش هنا مش parallel، ده هنا بيلمس الاكس اكسس نفسه. هو التانجنت. هو مين؟ التانجنت. يعني انا عندي الكيرف ده مين؟ الواي الاكس اكسس. الاكس اكسس هو التانجنت ليه. طب تانجنت عند مين؟ اي بوينت على الاكس اكسس بتبقى اكس وزيرو، دي البوينت اوف تنجنسي. وطبعا السلوب هيبقى في الحاله دي برضو ايكوالز مين؟ زيرو. تعال نجيب هنا دي واي تو دي اكس equals 2x minus a equals 0، يبقى 2x equals a then x equals half a. معنى كده ان البوينت اوف تنجنسي ديت half a and 0. تعال نعوض فيها في الاوريجينال فانكشن. طبعا البوينت التنجنسي ديت satisfy the equation of the curve، يبقى هحط الواي بزيرو، الاكس a over 2 تبقى a باور 2 over 4 minus half a times a يعني half a باور 2 plus a minus 1. الاتنين دول كده 1 over 4 a minus half a يعني negative 1 over 4 a باور 2 plus a minus 1 equal 0. لو حطيناها على الكالكوليتور على طول مود 5 3 هتديني ال a ب 2، أو لو ضربنا في نيجاتيف 4 هتديني a باور 2 minus 4a plus 4 equals 0، يعني ال a بكام؟ ب 2. تعال نشوف نمبر 40. بيقول لي the area of triangle bounded by the two coordinate axes ال x وال y and the tangent to the curve x y equals a باور 2. أنا برسمها أي حاجة at the point x1 y1. يعني لو أنا عندي كيرف كده، كيرف دوت أي حاجة يا عم، أي حاجة. البوينت ديت اللي هي مين؟ اللي هي x1 y1. بيقول لي هنا أنا عايز الاريا اوف ترينجل bounded by two axes x y axis y x axis والتانجنت دوت. عايز الاريا بتاعته، يبقى أنا لازم أجيب الإيكويشن اوف تانجنت الأول. عند البوينت x1 y1 الأول نجيب السلوب، يبقى ال y equals a باور 2 over x يعني a باور 2 x باور نيجاتيف 1. هجيب السلوب بتاعي اللي هو الواي داش تبقى نيجاتيف a باور 2 x باور نيجاتيف 2 أو نيجاتيف a باور 2 over x باور 2. معنى كده إن السلوب بتاعي هو عند البوينت x1 y1 تبقى نيجاتيف a باور 2 over x1 باور 2.
تعالى بقى نجيب الايكويشن اوف تانجنت. الايكويشن اوف تانجنت هتبقى y minus y1 equals السلوب بتاعي نيجاتيف a باور 2 over x باور 2 تايم x minus x1. تمام. طيب انا عايز اجيب البوينت ديت. انا لو جبت البوينت دي يبقى انا جبت مين؟ الهايت. البوينت ديت when x equals 0 يبقى انا هحط الاكس بكام؟ هحط الاكس ب0 واجيب الواي. الاول تعالى نظبط معلش كده، نظبط الايكويشن ديت عشان تبقى سهله عليا نفهمها كويس. انا هعمل كروس تبقى x1 باور 2 y minus x1 باور 2 y1 equals هدخل النيجاتيف a جوه تبقى نيجاتيف a باور 2 x بلس x1 a باور 2. تعال نحط الاكس بكام؟ بزيرو. هحط الاكس بزيرو عشان اجيب الهايت. نغير اللون كده. يبقى هنا حطيت الاكس بزيرو دي راحت. هجيب الواي تبقى x1 باور 2 y equals x1 a باور 2 بلس x1 باور 2 y. انا وديت دي الناحية التانية. معنى كده ان الواي equals x1 a باور 2 بلس. طب انا هعمل هنا حاجة، دي هنا y1. طب انا عندي الاكس تايمز الواي ب a باور 2. طب دي x1 باور 2 y. طب ما تيجي نخليها x1 تايمز x1 y1 اللي هي ب a برضو a باور 2 اوفر مين؟ اوفر x1 باور 2. صح الكلام؟ يبقى هنا ديت ب 2 x1 a باور 2 اوفر مين؟ x1 باور 2. هودي x مع x تبقى 2 a باور 2 اوفر x1. ده انا كده جبت مين؟ جبت الهايت. معلش ركز معايا كويس قوي في اللي بنعمله. هنحط بعد كده الواي بزيرو. هحط الواي بزيرو علشان اجيب مين؟ اجيب البيز. هحط الواي هنا بزيرو خلاص واجيب الاكس. دي هتروح هنا الناحية التانية، يعني هنا هتبقى نيجاتيف a باور 2 x equals نيجاتيف x1 باور 2 y. انا جبتها قبل كده خلي بالك، نيجاتيف x1 a باور 2. تعال نعمل ديفايد او نضرب في نيجاتيف ونعمل ديفايد a باور 2. معنى كده ان الاكس هتبقى بكام؟ الاكس هتبقى دي خلاص احنا جبناها قبل كده، جبتها هنا اهي ب x1 a باور 2 ماينس هنا دي نيجاتيف سوري نيجاتيف اكس. انا لا خليناها بوزيتيف خلاص، احنا خليناها بوزيتيف يا تامر. تبقى بلس x1 a باور 2 اوفر مين؟ اوفر x1 باور 2 اوفر a سوري اوفر a باور 2. صح الكلام؟ كلام جميل جدا. يعني الاتنين دول كده يبقوا ب 2 a باور 2 x1 over a باور 2. ال a مع ال a هتديني 2 x1. طيب الاريا بقى half base by height 2 a باور 2 over x1. تعالى كده نكنسل x1 مع x1 و2 مع 2 هتديني 2 a باور 2. مسألة ممتعة ومتعبة. تعالى كده 41 بيقول لي هنا عايز الكيرف دوت تاتش الستريت لاين. معنى كده تاتشز ديت يعني ده السلوب ده التنجنت بتاعي عند البوينت ديت لما ال n بكام. تعال نجيب السلوب. هنا n بنزل الباور x over a باور n minus 1 تايم ديريفيتيف اللي جوه 1 over a بلس نفس الكلام هنا تبقى n y over b باور n minus 1 تايم ديريفيتيف اللي جوه يبقى 1 over b dy to dx.
equal 0. تعالى هنا نحط الإكس ب A وأحط الواي ب B. صح الكلام؟ دي كده هتبقى 1 ودي هتبقى 1. تعالى نعمل divide بمين؟ n. ال n مع ال n. يبقى هنا ديت 1 over A plus 1 over B dy to the x equal 0. يبقى هنا dy to the x هودي دي تبقى نيجاتيف 1 over A وهضرب في B تبقى نيجاتيف B over A. يبقى السلوب هنا not depends on n. يبقى معنى كده إن السلوب مش معتمد على ال n مهما كانت الفاليو في n مش هتختلف. لو جبت كملت y minus b equals negative b over a في x minus a مش هتلاقي خلاص n، خلاص مفيش مهما كانت ال n هتروح وأنا بجيب الديريفيتيف. تعالى 42. The equation of the tangent y equal b e power negative x over a at the point of intersection with yx. أنا راسم ديت عشان الانترسكشن مع الواي اكسس يبقى في الحالة ديت الاكس بكام؟ بزيرو مع أي بوينت تانية بقى. تعال نجيب الدي واي تو دي اكس، دي واي تو دي اكس. بس الأول كده أنا عندي زيرو كام؟ ما تيجي نعوض هنا، حط دي بزيرو اي باور زيرو خلاص ب1 تبقى زيرو وبي. ماشي دي البوينت. هجيب الديريفيتيف بي، أنا عارف إن الإي زي ما هي نيجاتيف إكس أوفر إيه في الديريفيتيف الباور نيجاتيف 1 أوفر إيه. هعوض بزيرو هلاقي إن الديريفيتيف نيجاتيف بي أوفر إيه، يعني ده السلوب خلاص اللي هو الإم. هقول له واي ماينس بي equals نيجاتيف بي أوفر إيه سوري تايم إكس ماينس زيرو. صح؟ صح يا فندم. اعمل تايمز إيه تبقى إيه واي ماينس إيه بي equals نيجاتيف بي إكس. جيب الإكس مع الواي كده يبقى اي واي بلس بي إكس equals A over B A times B. تعالى نعمل divide AB divide AB divide AB divide AB. يبقى هنا y over B plus x over A equals 1. يبقى هي خلاص دي. تعالى نشوف 43. هنا بيقول لي ال ax plus by plus c equal 0 is the normal. ده هو النورمال. نورمال يعني السلوب بتاعي بقول ام داش هو نيجاتيف coefficient of x على ال coefficient of y، يعني السلوب of tangent اللي هو b over a. تمام حلو. هنا ديت هقول له x y equals 1 يبقى ال y 1 over x يعني x باور نيجاتيف 1 عشان اجيب الديريفيتيف بس بسهولة dy to dx equals نيجاتيف x باور نيجاتيف 2 يعني تبقى نيجاتيف 1 over x باور 2. تمام. معنى كده ان ده هو مين؟ هو البي اوفر اي. صح الكلام؟ صح الكلام. طيب خلي بالك من حاجة، الاكس باور 2 دي طول عمرها مهما كانت الفاليو اوف اكس مهما كانت سواء بوزيتيف او نيجاتيف هتبقى هي بوزيتيف. معنى كده ان طول عمر السلوب هيبقى نيجاتيف. السلوب هيبقى نيجاتيف. هيبقى نيجاتيف امتى؟ والله لو البي بوزيتيف والاي نيجاتيف او العكس. لو الاي بوزيتيف والبي نيجاتيف او الاي نيجاتيف والبي بوزيتيف. ما ينفعش الاتنين بوزيتيف ولا ينفع الاتنين نيجاتيف ولا ينفع حاجة ما ينفعش عشان يديني مين؟ نيجاتيف. تعال نشوف 44. بيقول لي the length of the intercepted part from y-axis by the tangent y equals x sin x at x equal y. والله هجيب التانجنت. يبقى هنا عند الباي الأول أنا عندي الإكس بباي هجيب مين؟ هجيب الواي. هتعوض هنا تبقى بزيرو. يبقى أنا ناقص لي السلوب، يبقى هجيب الدي واي تو دي إكس ديريفيتيف الفيرست 1 تايم the second plus the first time the derivative of the second
x. هعوض بالباي، هعوض بالباي هتديني نيجاتيف باي. ده السلوب. يبقى هقول له y minus 0 equal السلوب نيجاتيف باي x minus باي. يبقى y equals نيجاتيف باي x plus باي بار 2. طب انا عايز الانترسبتد بارت اوف y axis، يبقى انا هحط الاكس بكام؟ هنحط الاكس بزيرو، يبقى الواي equals باي باور 2. بيقول لي النورمال للكيرف دوت which lies on the curve cut equal parts of coordinate axis. لو equal parts هنا او هنا، ولو جبت تاني واحد تاني كده مثلا، كيف كده، اي حاجة سواء فوق تحت، المهم انا عايز اوصلك ليه ان لو كده يبقى السلوب هنا المفروض يطلع نيجاتيف 1. لو هنا السلوب بتاعي هيبقى ب1 عشان الانجل دي هتبقى 45، يبقى السلوب 1 دي 45 يعني ديت 135، يبقى السلوب بنيجاتيف 1. حلو، دي اللي استفدنا منها من equal parts. تعال نجيب الديريفاتيف كده. يبقى هنا 18 y dy to dx equals 3x باور 2. حلو، يبقى dy to dx equals 3x باور 2 over 18y. معنى كده ان السلوب بتاعي هعوض بالاي والبي هيبقى a باور 2 over مين؟ over 6b. حلو حلو. طيب تعالى هنا كده نشوف a باور 2 over 6b. تمام، خلي بالي بقى من حاجة هنا، ان هو هنا بيقول لي النورمال، يعني دي الام داش، يبقى السلوب اوف تانجنت بكام؟ 1، يعني ده المفروض كده يبقى equal 1. ده السلوب اوف نورمال، لكن اللي انا بجيبه ده الدي واي تو دي اكس بيديني السلوب اوف تانجنت، يبقى انا المفروض اقلبه واعكس الساين. يبقى السلوب لو هو نيجاتيف 1 يبقى بكام؟ 1. معنى كده ان البي equals a باور 2 over 6. حلو، تعالى بقى نعوض في الاوريجينال ديت. البي يعني دي كده المفروض تبقى 9، b باور 2 equals a باور 3. يبقى هنا 9 time a باور 4 over 36 equals a باور 3. ممكن نكنسل، يبقى a باور 4 over 4 equals a باور 3 divide كمان، يبقى ال e equal كام؟ 4 اللي هو عايزها. تعال نشوف 46. بيقول لي هنا if the tangent to the curve 2y power 3 plus ax power 2 plus x power 3 at the point A و A which lies on the curve cut from coordinate axis 2 parts. التانجنت، يبقى أنا عايز أجيب الإيكويشن أوف تانجنت. تعال نجيب السلوب 6y power 2 dy to dx equals 2ax plus 3x power 2. هعوض بالاي والاي، يعني 6a باور 2 السلوب اللي انا هجيبه equals 2a تايم a باور 2 plus 3a باور 2. اعمل divide a باور 2 يعني 6m equals 5، يبقى الm بكام؟ 5 over 6. حلو، تعال نجيب الايكويشن اوف تانجنت y minus a equals 5 over 6 x minus a. اضرب في 6 6a 6y 6y minus 6a equals 5x minus 5a. جيب الx مع الy يبقى 6y minus 5x equals a. حلو، بيقول لي بقى هو قات الx axis والy axis او 2x في l و m. هحط الx بزيرو، هجيب الy بكام؟
ب a over 6. حلو، دي مثلا هي ال m، يبقى ال m 1 over 6a. هحط ال y بزيرو، هجيب ال x هتبقى نيجاتيف 1 over 5a، دي اللي هي ال l 1 نيجاتيف 1 over 5a. تعالى نعوض في دي كده. l باور 2 هعوض بدول، l باور 2 يعني 1 over 25 a باور 2 plus 1 over 36 a باور 2 equals 61. هنجمع هنجيب ال a باور 2 هتطلع 900، يبقى ال a positive or negative 30. نشوف 47. the slope of the tangent. عايز ال slope of the tangent ده كده عند ال pi over 4. حاضر، يبقى أنا عايز أجيب ال dy to dx. هجيب ال dy to dt. derivative اللين إن أنا أنزل بالتان وفوق أعلى بالديريفاتيف بتاعها sec باور 2 t. نفس الكلام هنا، لين الكوزاين يبقى كوزاين t نيجاتيف ساين t. هعوض كده بالباي اوفر 4. السك هتيجي على الكالكوليتور هتبقى 1 اوفر كوزاين باور 2. المهم هتديك 2 ماينس 1 يعني بكام؟ 1. هجيب الدي واي الدي اكس تو دي تي، هنزل بالساين وأعلى بالديريفاتيف كوزاين بلس هنزل بالكوتان وأعلى بالديريفاتيف نيجاتيف كوسيك باور 2. هجيب هعوض بالباي باور 4 تطلع نيجاتيف 1. أنا عايز الدي واي تو دي اكس تبقى دي واي تو دي تي تايم دي تي اوفر دي اكس، يعني 1 تايم نيجاتيف 1 بنيجاتيف 1. تعال نشوف 48. الميجر اوف ذا انجل، هجيب الدي واي تو دي اكس، الاي تنزل زي ما هي في ديريفاتيف الباور بتاعها اللي هو سيك باور 2 اكس. تعال نعوض الباي هتطلع لي بكام؟ هتطلع 1. معنى كده ان تان سيتا equals 1 shift تان باي over 4. طيب بيقول لي لو الفانكشن f of x equal x plus 1 over gx and the curve gx has a horizontal tangent. معنى كده horizontal tangent يبقى السلوب بتاعه بزيرو. معنى كده ان g dash of x عند البوينت ديت بكام؟ بزيرو. معنى كده ان g dash of 1 equals 0. حلو. عايز ال f dash of 1 يبقى انا هجيب ال f dash of x دي هنا quotient division سكوير اللي تحت ويطلع فوق، يبقى هنا g of x تايم ديريفاتيف النيميريتور 1 ماينس اللي فوق هنزله النيميريتور ينزل تايم ديريفاتيف الدينومينيتور g داش of x. عايز ال f داش of 1 يبقى انا هقول له هو g of 1 ماينس 1 plus 1 2 g داش of 1 over g of 1 باور 2. طب ال g1 بكام؟ ب 2، تبقى 2 ماينس 2 تايم الديريفاتيف بتاعها بزيرو، قلناها خلاص الجي داش اوفر مين؟ جي داش جي 1 ب 2 يعني 2 باور 2 4 هتطلع لي بهاف. 50 بيقول لي هنا if the slope of the normal، خلي بالك to the common tangent of the two functions f and g at x equals 1 is y equals negative 1 over 3x plus 3 over 2. then f times g داش 1 دي برودكت، خلي بالي. طيب هو قال لي نورمال، يبقى هنا تعالى ده نورمال عند الاكس ب 1، يبقى انا اقدر اجيب البوينت 1 وكام؟ هعوض هنا كده هتطلع لي 7 over 6
تطلع 7 over 6. حلو. طب السلوب هنا ده النورمال، يعني الام داش بتاعته بنيجاتيف 1 over 3، يبقى السلوب اوف تانجنت كام؟ اقلب واعكس. صح؟ صح. معنى كده ان ده السلوب بتاع الكومن تانجنت عند ال1، معنى كده ان اف داش اوف 1 equals جي داش اوف 1، كل ده بكام؟ ب3. تعالى بقى هنا نجيب الاف تايم الجي داش اوف 1، نجيبها في اكس الاول. معنى كده ان هي derivative الفيرست تايم السكند نفسه بلس derivative السكند تايمز الفيرست تايم مين؟ اف اوف اكس. هشيل كل اكس واحط 1 1. تعالى هنا كده اف داش اوف 1 بكام؟ ب3. الجي اوف 1 احنا قلنا خلاص ب7 اوفر 6 بلس الجي داش بكام؟ ب3 تايمز 7 اوفر 6. هتطلع احسبها، هتطلع بكام؟ ب7. وتعالى نشوف 51. بيقول لي هنا الستريت لاين ال ده هو التانجنت للفانكشن اف عند البوينت سي. ماشي، ما نعرفش السي ديت بكام. اوكي. and cuts x axis at the point A. ال A ديت اللي هي نيجاتيف 4 و 0. البوينت B ديت 4 and 0. بيقول لي f4 plus f dash of 4 equal 9. عايز الاريا بتاعت triangle ABC. طب انا عندي البيس ديت ب 8 يونت لانس، دي نيجاتيف 4 يعني دي 4 يونتس، وديت 4 يعني دي 8. انا عايز اجيب الهايت. دي 4 و 0. البوينت ديت معرفهاش، بس اللي انا اعرفه ان هي تبقى 4 وحاجه، 4 و A مثلا. تمام. طيب تعالى هنا كده، انا دلوقتي اقدر اجيب السلاب اوف تانجنت دوت. اقدر اجيبها. السلاب اوف تانجنت هو y2 minus y1 a minus 0 over 4 minus negative 4. ده السلاب بتاع اللاين، يبقى هو a over 8. صح؟ صح طبعا. تعالى نعوض هنا. f4 بكام؟ طب ما هو f4 انا جبتها ب 8. طب f داش اوف 4 بكام؟ طب انا جبتها a over 8. كل ده ب 9. يعني هنا 9 over 8 a equals 9. يبقى ال a بكام؟ ب 8. يبقى ال a ديت بكام؟ ال a دي ب 8. يعني الهايت ده بكام؟ ب 8. يبقى الاريا بتاعتي بكام؟ half times 8 times 8 ب 32. وتعالى نشوف 52. عايز ال f داش اوف 5، يبقى انا هجيب ال f داش اوف x. طب ما هي g داش اوف x minus 3 h داش اوف x. انا عايز بقى f داش اوف 5. f داش اوف 5. تعال نشوف ال 5 فين. ال 5 اهي. صح؟ وال 5 اهي على الجي. يعني انا لو جبت السلوب هنا لللاين ده، هو السلوب عند ال 5. دي البوينت ديت 7 و 0. صح؟ تعال نجيب البوينت ديت 3 and 4. هجيب السلوب بتاع ال h. السلوب بتاع ال h equals 4 minus 0 4 over 3 minus 7 نيجاتيف 4، يعني هيبقى بنيجاتيف 1. وتعالى نجيب السلوب بتاع الجي عند عند ال 5 اللي هو هنا ده كده. طب ما هو البوينت ديت كام؟ 3 1. البوينت دي كام؟ 7 و 5. يبقى 5 minus 1 4 over 4 ب 1. يبقى هنا ديت 1 minus نيجاتيف 1 تبقى 4. تعال نجيب 53 كده. بيقول لي ايه؟ بيقول لي اللاين دوت هو التانجنت. يا عم عندي 2 بوينتس، جيب لي السلوب على طول. دي 0 6 وديت نيجاتيف 3 و 0. جيب السلوب. هينفع والله مش هيخسر. يبقى السلوب بتاع التانجنت دوت
6 minus 0 ب 6 over 0 يعني هيطلع بكام؟ ب 2. ماشي. معنى كده اهو هو عايز الجي داش، بيقول لي هنا الجي اوف اكس equals f of 2x، يبقى الجي داش بكام؟ الجي داش هيبقى 2 f داش اوف x. طب ما انا جبت الاف داش خلاص، جبت الاف داش ب 2، ما هو الاف داش هو الستوب ب 4. 54 يا عم مديني الانجل دي، جيب السلوب. السلوب بكام؟ tan 45 ب1. حلو. يديني الاي بكام؟ ب 3 و5. عايز اجيب الجي داش اوف 3. تعال نجيب الجي داش اوف اكس، ده برودكت ديريفيتيف الفيرست 1 تايم السكند بلس الاكس تايم ديريفيتيف السكند اف داش. انا عايز الجي داش اوف 3 يبقى equals f of 3 plus 3 f dash of 3. طب ال f of 3 بكام؟ هو مديني البوينت دي 3 و 5، يبقى دي 5 plus 3 تايم f dash of 3 1 تديني 8. 55 انت عندك البوينت دي 0 0 نفس الكلام 0 0. طب البوينت ديت كام؟ هو مديها لك نيجاتيف 3 و 3. هجيب السلوب نيجاتيف 3 اوفر ماينس 0 نيجاتيف 3 اوفر 3 يبقى نيجاتيف 1. انا كده جبت السلوب. بيقول لي هنا عند النيجاتيف 3 و 3 عايز مين؟ عايز الاتش داش. تعال نجيب الاتش داش اوف اكس ايكوالز سكوير الدينومينيتور اكس ماينس 2 باور 2 هطلعه فوق اكس ماينس 2 ديريفيتيف النيميريتور يبقى اف داش 2 ماينس اكس في ديريفيتيف اللي جوه نيجاتيف 1 ماينس هنزل النيميريتور 2 ماينس اكس تايم ديريفيتيف النيميريتور 1. تعال نعوض بال5 اتش داش اوف 5 تبقى ايكوالز تحت هنا 5 ماينس 2 باور 2 يعني 9 نيجاتيف هنا اف 5 نيجاتيف 5 ماينس 2 3 تايم اف داش 2 ماينس 5 نيجاتيف 3 وانا جبت خلاص السلوب عند نيجاتيف 3 بنيجاتيف 1 ماينس 2 ماينس 5 نيجاتيف 3 دي الاف نفسها يبقى هنا نيجاتيف 3 الواي تبقى الاف ب 3 تايمز 1 صح، يعني هتديني 3 ماينس 3 اوفر 9 بكام؟ بزيرو. تعال نشوف المسألة دي. هنا بيقول لي الواي 1 بسك اكس. تعال نجيب الديريفيتيف هحتاجه سك اكس تان اكس. ماشي. وبيقول لي الواي 2 كوسيك اكس. تعال نجيب الواي 2 الواي داش 2 نيجاتيف كوسيك كوتان. حلو. بيقول لي هنا touch the two curves L1 و L2 touch the two curves عند ال 2 points دول. يعني هنا كده انا هجيب السلوب بتاعنا عند ال 11 باي اوفر 6. طيب ال 6 دي انا مش هعرف اكتبها على الكالكوليتر، هكتبها التان دي عادي تان 330 اوفر كوزاين 330 هتطلع لي نيجاتيف 2 اوفر 3. سيبها لي كده. هنا نفس الكلام بس الانجل بتاعتي نيجاتيف 120 تبقى ديت نيجاتيف 1 لا كوتان ولا كوسيك اقدر اكتبها على الكالكوليتر. هكتبها ساين نيجاتيف 120 تايم تان نيجاتيف 120 يعني دي كده هتطلع 2 over 3. تعالى هنا نجيب الانجل دي. الانجل دي الفا مثلا، انا هجيب شيفت تان نيجاتيف 2 over 3. تعالى كده هقول له شيفت تان نيجاتيف 2 over 3 ايكوال. حلو. انا معلش شيفت تان نيجاتيف 2 over 3 انا محول، انا كنت عامل حاجة
مود 1 كنت محولها راديان. شيفت 10 عشان انا مستغرب ازاي نيجاتيف 2 اوفر 3 ايكوال، برضو لا نعمل شيفت 9 3 ايكوال اي سي. حلو. يبقى هنا ده ما كنتش بغير المود. شيفت 10 نيجاتيف 2 اوفر 3 ايكوالز، ايوه كده، نيجاتيف 33.6. يعني الانجل دي هتديني نيجاتيف 33 بوينت بقى، دي اللي هي المفروض 180، يعني دي اللي هي ب 33. بص دي كده اللي هي ب 33 من غير النيجاتيف 33.6، ودي برضو هتطلع لي بكام؟ دي هتطلع لي نفس الانجل اهي. انا لو عملت 180 ماينس الانجل ديت هتطلع لي الانجل دي، هروح اعملها 180 ماينس اللي انت بتعمله دوت، انا على طول دي خلاص تبقى ال 33 ديجري. وشوف هي بكام مينت وكام سكند، واعملها يا عم براحتك خالص. بس انا هقول لك حاجه حلوه، نفس الكلام انت لو عملت شيفت 10 2 اوفر 3 سبحان الله هتطلع نفس الانجل. يعني الانجل دي كمان هي. طب ما نضربها في 2 تبقى ايكوال. عشان اجيب الانجل سيتا هعمل شيفت 180 سوري، وانا ضربتها في 2 هعمل هنا 180 ماينس الانسر طلعت 112. جيب لها التان لان هو عايز التان بتاعتها، نيجاتيف 12 اوفر كام 5. معلش تاني، انا جبت الانجل دي طلعت ب 33 بوينت، جبت الانجل طلعت هي. عايز اجيب الانجل ده ترانجل، عملت 180 ماينس الصم بتاعهم، هما زي بعض، انا عملتها تايمز 2. جبت التان، جبت السيتا عملت لها تان طلعت نيجاتيف 12 اوفر 5. وكده يبقى خلصنا الايكويشن اوف تانجنت اند نورمال. وشكرا ليكم على استماعكم طبعا، ويا رب تكونوا استفدتوا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.